حبيبي، والله صراحة من كنت بالعراق، يعني شوف، كنت كلش متابعة يعني لهذا المجال، لأن ما كان عندي شيء، عطال عطال، حلوة الصراحة، مو؟ المهم كنت أسوي يعني ممثلات اللي أحبهم، أحب أري جوفاني صراحة، كلش أحبهم، وبريانا بانكس، كلش أحبهم كلهم على بعضهم، يعني حلوات، عرفت شلون؟ المهم فكنت اخلي صور، يعني كل ممثلة اخليها profile واجمع الصور مالتهم، فكنت مهتمه، بس ما وكنت كلش احب الثقة مالتهم، شلون واثقات بنفسهم وهاي الامور، بس يعني مو مفكرة اوه يا انا راح اشتغل هيك، مجرد يعني حب، عرفت شلون؟ وبالنسبة لي فد شي مستحيل راح اسويه يوم من الايام. بس لما اجيت لامريكا، بما انه شوي اكو حرية اكثر، فصار عندي تجارب اكثر، يعني شلون زوجي صراحة شجعني، صار انطلقت ورحت حفلات وهاي الامور، فحسيت نفسي اميل ان اشتغل بهالمجال اكثر شيء.